كتاب الزمالك لو عايز. نعم. كتاب الزمالك لو عايز. ماشي. السلام عليكم. هل انت شعرت الازمه الماليه اللي بيمر بيها النادي الاهلي خلت ان اختيار محمد يوسف هو ده المناسب في التوقيت ده؟ ما اقدرش اقول لك، انا بالنسبه لي انا ما كانش همي بقى ازمه ماليه ولا مش ازمه ماليه، خلاص انا يعني ما بدورش، هو خلاص اتحطيت في البوزيشن ده، فكل همي ان انا انجح. وكان خلي بالك سبحان الله برضه ربنا لما بيدي يعني لما بيدي حاجه لحد زي دي عمليه تسهيل. احنا اول موضوع انا مضيت عقد 3 اشهر، لان العقد ده كان لمده 3 اشهر بانتهاء الدوري، ما كانش فيه لسه افريقيا ولا في الحاجات دي خالص، فكنت ماضي عقد 3 اشهر اللي هو بانتهاء الدوري. كملت ال6 ماتشات بعد حسام، 6 ماتشات في الدوري، وكانت الدوره المجمعه. وبعد الدوره المجمعه دي هنشوف بقى ايه الدنيا. فلما مشينا ال6 ماتشات وبعدين جت الدوره المجمعه اتلغت، قعدنا تاني، كان في بريك بقى كده شويه، فقالوا طب ما نمضي عقد سنه تاني تكمل بقى يعني موسم يعني. وبعدين رحت داخل على افريقيا. فممكن يكون ربنا بعد ال6 ماتشات دول عشان يعني الدنيا سنه بسنه كده ما اروحش داخل على افريقيا، يعني ربنا بقى بيرتب الامور. بس ما كنتش بفكر بقى اصلها ازمه ماليه ولا يمسك لغايه ما نجيب له مدير فني. انا مسكت مسؤوليه كنت عايز ارتاح فيها بس وخلاص يعني. اصعب لحظه في الفتره كلها لغايه حاليا ما مسكت المهمه رسميا، اول ما ضربت المهمه رسميا ماتش اصعب فتره اللي حسيت فعلا ان انت فيها. ماتش اورلاندو طبعا ده كان صعب قوي يعني هزيمه ده. لا عارف شعرت ان احنا ايه بشيء من الظلم شويه. ليه بقى؟ احنا يعني يمكن انا كان معايا قاعده معايا، كنت قاعد عندنا في النادي يعني مع اللجنه، وكنا بنتكلم على حته اني لما وجهونا على ملعب الجونه كانت تجربه جديده خالص، زي برج العرب كده. اول ما وجهونا السنه اللي قبلها قالت تلعبوا برج العرب وبدون جمهور، وخدنا برج العرب ده هو ايه دوري المجموعات كله بطوله افريقيا. حتى كنا بنطلع فعلا اسكندريه دي كنا بناخدها تمام يعني. فالمهم اول ما وجهونا فانا سبحان الله كده تفكير، قلت لو نجح ماتش الزمالك ده في الجونه هتركب كل دوري المجموعات جونه. قلت لهم يا جماعه هنلعب في رمضان، الملعب مش مضاد، هتلعب في رمضان الساعه 2:30 في الجونه اللي هي مشتى. الجونه دي في عز ما احنا هنا سقعانين، انت تروح هناك تيشيرت باشا، واحد يقول لك انا طالع الجونه، فاهم؟ انت بتلعب هناك بقى في شهر 7 و45 درجه وصايم. فانا قلت لهم مش مشكله، الزمالك حالنا من بعضه، والجونه ملعب جديد علينا والهواء جديد علينا، كل حاجه هتبقى علينا انا والزمالك، وربنا يعينه بقى في الملعب، ربنا ايه؟ اللي يمشي عليه يمشي عليه. بس الماتش اللي بعده بقى هو ده اللي انا قلت قبلها من فتره، قلت لهم نحاول نجيب اي ملعب مضاء في مصر، اي ملعب، لان الفرقه هتيجي فتره. فرقه اورلاندو فاطرين، وانا لعيبتي مش ممكن تخش تتكلم معاهم في مساحه او في يعني عارف في منطقه كده تفطر ولا كده هتبهدل الدنيا، وتطلع بقى انت بتفطر اللعيبه دخلنا في قصه ثانيه. فانا قلت عالج دي، رحت مديها بدري خالص للايه اللي عندنا اللي في النادي في اللجنه، قلت لهم عايزين ندور على ملعب بحيث نلعب الفرقه دي وبعد كده نطلع اليوبار بره، مفيش مشكله، هيبقى عدى رمضان خلص خلاص. الجدول يعني بصيت عليه سايبين بحيث تقابل حاجه وانت ماشي، حاجه مميزه ولا حاجه يبقى مالناش غير واحد. الناس بتصبر الوحيد يعني مش لغز الصبر الوحيد اللي انت عندك شديد وسعيد يعني. لا انا شايف مش لغز، اقول لحضرتك ليه؟ لان طبعا احنا عندنا اتنين منهم بيلعبوا في مكانين، يعني شديد بيلعب ورا وبيلعب في الحته اللي قدام. انا يعني اشعر ان شديد، ما انا اشعر ان شديد في سيستم 4 بيأدي، يعني ممكن يلعب. هو لعب الترجي السنه اللي فاتت مباراه، لكن خلينا نقول ايه، انه لو لعب قدام في الحته اللي قدام، شديد مميز بالكوره العرضيه بتاعته كويس، ويقدر يعمل جبهه مع الباك اللي وراه. وصبري رحيل عنده الحته دي برضه، صبري رحيل بيلعب في الحته اللي قدام وفي الحته اللي ورا. ف عايز اقول لك مثلا ايه، بيلعب قدامه ابو شافي بيلعب قصاده وهو بيلعب تحت، فممكن مثلا يبقى ايه صبري وقدام وليد سليمان، وممكن يبقى مثلا سيد معوض وقدام وليد سليمان، يعني تقدر يبقى عندك تنويع في الجبهه دي. وبعدين نوعياتهم مختلفه، صبري من النوع اللي بيشوط شويط كويس، شديد من النوع اللي بيطلع من بره ويعمل كورسات. فاعتقد طبقا للمتغيرات
بتاعت مثلا حسب اصابات، بتلاعب فرقه عايز تلعب عليها من بره من على الجناب هتحتاجهم، يعني فاهم قصدي ازاي؟ فانا اعتقد انه هيتوظف. بالاضافه لنقطه برضو، خلينا نشوف احنا معدلات الاعمار جمعه، يعني مين عندك اكبر 5 لعيبه دلوقتي؟ لو مسكنا من فوق اكبر ناس كان جمعه، وبعدين بركات اعتزل، وبعدين ابو تريكه وسيد معوض، فيعني وفي شريف اكرام لا 83، شريف عبد الفضيل لا برضه 84 85 يعني بتتكلم في 30 سنه. ده فرق صغير. النتيجه الاولى عملت افواره شويه في مستوى منتخب ولادنا. كره القدم اوقات بتبقى انت مش في حالتك والفريق الثاني موفق قوي، فتبص تلاقي يعني مثلا لو احنا ابتدينا كده ودي مصر ودي غانا، فانت مثلا ايه هو في احسن حالاته قوي فبيعلى، وانت في اقل حالاتك قوي فبتوطى. شوف الجاب بقى، شوف الجاب. ممكن لو هو في احسن حالاته وانت عادي بقت الدنيا وسط يعني. فالنتيجه انا اعتقد ان هي يعني ردت اعتبارنا. لعبنا احنا بذلنا مجهود كويس جدا، يعني عاوز اقول ايه ان لعبنا بشكل حلو قوي الشوط الاول. طبعا النتيجه خلي بالك شعور اللعيب وهو في الملعب، انا بلعب وبتاع مش بتحكم في الريتم وبتاع، بس انا لسه قدام 4 اجوال، ولذلك في حصل همدان شويه في الشوط الثاني. غير لو كانت النتيجه 3-1 بس، يعني افترض ان احنا خسرانين الماتش الاولاني 3-1 كانت، لا انا اعتقد كنا هنكمل الشوط الثاني زي الاول، لان قريبه خلاص، انت 2-0 في ملعبك شكرا، جبت الجول الاول ممكن تجيب الثاني. انما 6 دي انا اعتقد الموضوع اتصعب من المباراه الاولى. الموضوع اتصعب من المباراه الاولى، لكن احنا لعبنا مباراه يعني بصراحه ردت اعتبارنا يعني، وفهمت الناس والشعب والدنيا ان يعني منتخب غانا ما هوش يعني الكاسح. يعني حازم امام انه يلعب في مباراه زي دي بالسيستم 4 في خط الظهر ويلعب بالشكل ده، يعني ادت يعني عايز اقول لك ادت شكل هجومي كويس، ادت قوه هجوميه من الناحيه اليمين كويسه. اولا حازم مميز بالدريبل كويس، وخصوصا لما بيجي من ورا كمان. يعني خلي بالك لما بتلعبوا يعني نادي الزمالك اعتقد لعبوا في الطرف اليمين زي في نص الملعب بيبقى قريب من الضغط شويه. يعني خلي بالك لما يكون لاعب بيلعب قدام بيبقى قريب من الباك شويه في الضغط، فممكن نتيجه الضغط دي ممكن ما بلحقش امسك الكوره وكده. لما بتيجي من ورا، لما بتبقى جاي من ورا عندك مساحه تاخد الكوره وتروح 10 متر 15 متر. الدريبل ده بيخليك انت تحط المدافع تحت رتم مش بتاعه. هو دلوقتي المدير الفني لما بيبقى مدافع، يعني كان اصلا كان لعيب مدافع زي ما ده بيديله رؤيه اوضح ان هو يشوف الملعب ابسط. يعني مثلا ريحان مثلا جوارديولا كان لعيب وسط كان اداؤه دفاعيا اعلى من الهجومي. مش شرط. بص لما بتيجي تعتمد على جزء الخبره في التدريب بيفيدك، بس في نفس الوقت الجزء العلمي ليه دور كبير جدا. فانت النهارده انت قصدك ان الفكر ومدافع يعني انا عشان مدافع سابق مثلا فبتديني فكر في او بفكر بطرق دفاعيه. يعني قصدك دلوقتي الكره الحديثه دلوقتي ان انت ازاي تبدا الدفاع من قدام. يعني حضرتك فتبقى لا، هو الدفاع ما بيبداش من قدام. الدفاع ليه 3 انواع، يا بدافع هاي بريشر من فوق، بدافع من فوق زي يعني لو شبهنا مثلا نقول برشلونه بيقفل الكوره في اي تيك على طول، يا اما بتدافع نص ملعب، يا اما بتدافع من تحت زي مثلا لو خدنا ماتش مثلا ريال مدريد مع برشلونه بتشوفهم ايام مورينيو بينزلوا او حاجه. اي فرقه بتلعب برشلونه من الفرق اللي هي ما تقدرش انها تعمل عليها هاي بريشر من فوق، فبينزلوا يلعبوا اخر 30 35 متر. بص تلاقي المنظر تحت، بص تلاقي برشلونه مرشقين الدنيا وهم تحت. ده دفاع اللي هو دفاع متاخر بنقول احنا عليه بالعربيه. فالدفاع من فوق ولا النص ده بيجبرك انت بتلعب فرقه ايه. يعني لو الاهلي بيلعب فرقه في الدوري العام مش هلعب دفاع متاخر، مش هلعب مثلا بشكل زي اورلاندو مثلا. كتير من المدربين على الساحه المميزين، وحتى اللي هم وسط ملعب بيبقوا اغلبهم يا مدافعين. يعني لما تيجي تحسب تلاقي مثلا ربيع ياسين، مصطفى مثلا يونس، ماهر همام، طبعا محمد يوسف، حسام البدري، مثلا يعني في اسماء كثيره جدا من المدافعين بقت مهاجمين، على العكس ان مثلا واحد زي محمود الخطيب نجم اسطوري في النادي الاهلي ما بقاش مدرب. طاهر ابو زيد ما بقاش. لا بس دي علاقه هو عايز يشتغل في المهنه ولا لا؟ بس انا اقول لك على حاجه، خلينا نقول احنا كنا حتى بنعملها على طول في التدريب.
اوقات حتى كنا واحنا من ايام ما كنا بنلعب كان يجي مدرب يوم كده يقوم قال لك ايه المدافعين ضد نص الملعب والمهاجمين تمام ونلعب ماتش ويوم مثلا يقول لك ايه اللي مش متجوزين قدام المتجوزين كان بيعملها والله يعني نيجي نروح حاسبين ففي مجموعه شباب انا كنت فتره لعبت كده وفتره لعبت مع المتجوزين يعني فخلينا نقول لما بتعمل افرض مثلا انت عندك الفرق كان ايه؟ الفرق كان ايه لما لعبت مع على فكره مثلا ايه كنا بنلعب مثلا مش متجوزين فبيبقوا غالبا تحت 23 24 بيبقوا الشباب يعني الا بقى لو حد مثلا زي عصام عربي كان متجوز متاخر يلعب يعني لا الخبرات كانت بتكسب الخبرات كانت بتكسب. عن موسى يدان امبارح الاهلي اعلن رسميا عن التعاقد معاه. فهل ده ترشيح حضرتك خصوصا انه بيلعب خط الوسط المهاجم؟ هل الاهلي في حاجه دلوقتي خط وسط مهاجم؟ مش مهاجم صريح؟ وليه؟ والسؤال الثاني هل في مفاوضات فعلا مع مروان محسن؟ كنت قابلته في فرح حد من شهاد شكري سلمت عليه وقلت له الف سلام عليك كنت انا سمعت عنده حاجه كده بس انا سلمت عليه خلاص. هو كان اساسا داخل من الباب بتاع المسجد كان بيعمل كتاب الكتاب في الشرطه تقريبا فهو انا داخل لقيته على الشمال في وجهي بقى يعني لا موسى يدان البوزيشن ده على فكره 4 2 3 1 فالثلاثه اللي تحت رؤوس حربه دول زي عبد الله السعيد وطريق وليد سليمان ووراهم شكري واوقات كنت بشرك تريزيجيه في الحته دي فالبوزيشن ده محتاجين فيه. النقطه الثانيه بس اللي عايز اقول بقى الاستاذ حسن عليها حته فتحي دي مرتبطه بكذا حاجه مرتبطه بالفرقه اللي احنا بنلعبها وبامانه يا جماعه مرتبطه برضو بحاله شريف اصل اللي خلاني انا افكر في الحته دي ان انا احط حاله شريف عبد الفضيل لان هي كلها سلسله رابطه ببعض. حاله شريف عبد الفضيل كويسه وفي نفس الوقت مش عارف احنا من الفرقه من مجهوده يعني شريف عبد الفضيل لعب مباراتين القطب هو بريتم والفرقه ثانيه بفرقتنا احنا بريتم ثاني خصوصا المباراه الثانيه شايلنا في 5 6 كور ورا جوان دي فيها كوره يمكن تطلعها طار دي بالاضافه لحاله فريق اورلاندو باطرافه اللي في الملعب فاتح الملعب بالكروسات اللي بيعملها وتخطيط الجانب العكسي لازم يكون تقريبا ستوبر عشان يلعب في الحته دي. انا لعبت في الحته دي بس لعبتها بقى بس من الشمال بقى بلعب شمال واخش انزل فقد ايه الباك الطرف الاربعه مهم جدا ان عنده مواصفات التغطيه بشكل كبير جدا وخصوصا بتاع الفرقه فيها كروسات على طول بيعملوا كروسات 23 و7 فحاله شريف عبد الفضيل ساعدتني ان انا افكر في فتحي في الحته دي بالاضافه ان هم برضه ولاد الذين الفرقه بتاعت اورلاندو دول برضه في نص الملعب كويسين جدا يعني عندهم بيلعبوا الحاجات التمريرات الصغيره وبيندفعوا ورا 9 بكثافه مش من النوعيه اللي بيلعبوا من تحت وبوزيشن لا بيحطوا ويكمل يخش على الديفنس يعني فدي كانت محتاجه صلابه برضه في نص الملعب لفتحي يعني بس